اهلا ومرحبا مرة اخرى في درس جديد ديال كاش فوركس تريدر. غنهضروا على كومون اناليزي لو مارشي، كيفاش نحددوا شنو هي لي تكنيك اللي نستعملوها باش نعرفوا الموفمون الجاي ديال شاك بير ديفيز. كاين اولا دو تيب داناليز دو مارشي، لاناليز فوندامونتال اي لاناليز تكنيك. غتسولوني تقول لي شنو واحد اللي كنستعملو شنو واحد اللي ما كنستعملوش، غنجاوبكم غنقول لكم مثلا نمشيو للحرب ونديو معانا السيف بلا ما ناخدو ان بوكليي دو ديفونس. سي لو ميم كا هاد لي تيب داناليز، جوج بيهم كنستعملوهم. غنبداو بلا بروميير اناليز اللي هي لاناليز تكنيك. لاناليز تكنيك كيستعملوها لي تريدرز كاملين، كيتبازا على ليستوريك قديم ديال الموفمون ديال البري بور ديتيرميني الموفمون الجاي ديال البري عاود. مثلا عندنا ليستوار طوندونس ا سو ريبيتي كيما كتشوفوا هنايا. مثلا اذا كان الموفمون ديال البري ديما كيضرب في واحد ريزيستونس، هاد لاباغ هادي ديك الساعه باقي ما جا الدرس نشرحو سيبور والريزيستونس في لاناليز تكنيك. اذا لاحظنا انه كاين دائما البري كيطلع كيتموفا كيضرب في الريزيستونس، كيهبط كيعاود يطلع كيضرب في الريزيستونس، كيضرب عاود في لا ريزيستونس، كينزل شويه ها هو هنا جبر واحد سيبور طلع سيبور. هاد سيبور والريزيستونس on va les mettre en considération ونستعملوهم خاص نقط اساسيه باش اللي يقدروا يديتيرميو لنا باش نعرفوا به الموفمون الجاي ديال اون بيرت ديفيز. كما كتشوفوا دابا هنايا عندنا العمله ديال الدولار الين. باش نشوفوا هنايا بعدا اي شرط ديال باش نعملوا لاناليز تكنيك كنختاروا البيريود ديال باش نشوفوا كل مثلا هنا عندنا هادو كيتسموا لي بوجي، ديك الساعه نشرحوهم. عندنا لابارتي ديالهم لابارتي اللي ناجا مور هاد الكور. كل بوجي كتريبريزونتي شنو وقع في هاد البيريود. هنا عندنا شنو بيريود، عندنا بيريود با موا. نقدروا نشوفوا انترفال جور انترفال سيمين اولا بلي 4 اور 1 اور. ديك الساعه حنا في التريدين ديالنا كنستعملوا هادو. و باش ندخلوا في لي تريدز باش تكون لونطري ديالنا في اي تريد بلو بريسيز كندخلو كنعملو هاد فورم بيريود ديال 15 مينوت. نشوفو هنايا باش نشوفو هاد القضيه ديال التصاريخ كيعاود نفسو. مثلا انطراسير كما تشوفو هنايا كان عندنا واحد السيبور هنايا قديم كضرب في هاد السيبور كتعاود السيبور ضرب هنا طلع هرس السيبور ملي كيبدا يتهرس كيولي ريزيستونس على ضرب هنا طلع. دابا هنا ملي فات هاد اللعيبه وهرس هاد ريزيستونس، الوغ هاد ريزيستونس رجعت سيبور. كنلاحظوا بلي هاد السيبور هذا هو افيكتيفمون سيت ان سيبور ضرب هنا عاود تكونسا طلع عاود ضرب هنا عاود طلع. كان ديجا السيبور شحال هادي. نزيدو نتاكدو دابا نعملو راس واحد السيبور اللي هو يكون في هاد النيفو هذا، نرجعوها ليستوريزا شويه. نلاحظوا بلي ديجا في هاد لو نيفو هذا كانت عندنا واحد كان عندنا واحد ان سيبور اللي هو يكون قوي بزاف. لو ميم كان نفس الحاجه ريزيستونس. ها هي واحد لا ريزيستونس هنا نضرب فيها هبط هنايا عاود نفس الحاجه. دابا هنا نقدروا نعرفوا بليز او موان مثلا اذا البري طلع الموفمون طلع هنا الفوق كاين فوق بوسيبيليتي انه الثمن يهود اون فوا يضرب في هاد لا ريزيستونس. الوغ حنايا شنو كنجبرو كنتسناو الموفمون ديال البري يطلع هنا وصل هنا. ديك الساعه اون فا افيكتيو تريد ديال السيل ديال البيع باش يهبط. ديك الساعه شاك فوا نقدرو نعملو التارجت ديالو مثلا يعني حتى يوصل لهنايا. اون فا سيكوريزي بلوس دو لاين 200 بوان 200 بوان. اذا كان 200 بيبس بليتو غنشرح لكم شنو هو بيبس. 200 بيبس اذا كان كل بيب كيساوي دولار ولا كل بيب كيساوي 10 دولار تبارك الله الربح يكون ما بين اونتر 200 دولار و 2000 دولار جوست هذا التريد هذا. وبيان سور ما نساوش عاود تقدر تكون خساره عاود، ولكن لافونتاج ديال الفوركس كما قلنا لكم هو انه
كنحددو في واحد تريد اذا كان ماشي رابح في واحد توقف الربح ديالو، اذا كان ماشي خسر ستوب لوس كتسمى فين توصل الخساره ديالو. حنا كنحاولوا ديما نعملوا مثلا تريد مثلا نيفو الخساره ديالو وصل مثلا جوست من هنايا ولا هاد كتبان مثلا هنا في هاد لابارتي هذا واحد لا ريزيستونس اللي هي شويه ماشي بون عندنا هنايا واحد الراس ديالها وعندنا هنا عاود صا مارش. عندنا الوغ دابا لاناليز فوندامونطال اللي هو السلاح ديالنا الثاني ف لاناليز باش نديتيرمينو لي بري. مثلا دابا هنايا sur cash forex trader عندنا اون بارتي ديالها واحد لا بارتي sur لو سيت ديال البواط اوتي تما كاين ليان بور فوار اون ديريكت وكيعطي كاع لي نيوز اللي كيخرجوا في النهار وكل شاك دوفيز شاك كل عمله ها النيوز وها الساعه ديالها. حنايا بارفوا اون ايفيت دو فير دي تريد في هاد لي نيوز حيت غالبا لي نيوز ما كيكونوش واضحين. شنو النيوز اللي كيكونوا واضحين ولا لا؟ هما مثلا النيوز ديال تأشير البطاله. تأشير البطاله اما اذا كانت البطاله طالعه كطيح لا فالور ديال الديفيز، اذا كانت البطاله النيفو البطاله طايحه كطلع لا فالور ديال الديفيز. الوغ دو بريفيرونس ما تريديش ملي تكون نيوز كتكون نيوز قويه. دابا نشرحكم هنايا في واحد السيت اللي هو معروف بزاف اللي هو فوركس فاكتوري، هو اللي نتبازاو عليه في لاناليز فوندامونطال. الوغ حنا دخلنا لهاد لاباج فوركس فاكتوري هنايا توداي نوفمبر 6. دونك اليوم هادو كاع لي نيوز اللي دازو ديال يو اس دي ديال الدولار كنديان دولار باوند اليورو. هنايا فهاد الوقيته هادي راه باقا ما جا السوايع ديالها، مي بيان سور خصكم تبدلو شنو كيعيطولو تايم زون ديالكم. Je veux configurer GMT, save settings, ça marche. On regarde l'accueil. Alors c'est bon, d'abord actualiser معاود. Donc d'abord actuellement عندنا واحد نيوز اللي كتافيكتي هاد الاستراليان دولار. دونك هنايا ملي تشوفو هنايا هذاك واش النيوز اللي عندها واحد لامباكت قوي ولا لامباكت موين ولا لامباكت ضعيف. حنا في هاد البيريود ملي كنشوفو لامباكت قوي كنيفيتيو باش نعملو تريدينغ. و لافونتاج في هاد السيت هذا انه كنقدرو نشوفو الفوركاست و عطو كوم سا كنشوفو ستاتيستيك اللي قديمه و فوركاست بحال اون بريديكسيون ديال شحال يقدر يرجع الثمن. مثلا فهاد بريديكسيون جات هي هاديك، هاد بريديكسيون ما جاتش هي هاديك، ولكن كوميم مزيانه. علاش؟ حيت شحال هادي لي ستاتيستيك كانوا زعما الشيفر كان موان 0.2 دابا رجع بوزيتيف. 0.1 راه مزيانه سي بون، راه هي هادي داكشي اللي وقع. الوغ بوغ هاد لي نيوز هادو كنشوفو هادو الوغ ما يكون حتى اوكان شونجمون، ولكن ما نقدروش نعرفو حيت هادو سون جوست دي بريديكسيون عاود على حسب بليزيور فاكتور ديال لي نيوز هادي. عاود المهم هادي كامله عندنا ديال نيوزيلاند دولار. دونك باش تكون عندنا واحد الريزولطا مزيانين في التريدينغ ديالنا اون ايفيت باش نتريديو مثلا بحال هادي وحنا كنتريديو يورو دولار ما عندها حتى شي علاقه معنا. دونك نقدروا نتريديو في هاد الوقيته هادي مع لو امباكت ان امباكت تري فابل على هاد الديفيز هادي. باغ كونطخ في هاد الوقيته هادي اوكي دونك ني اول داي. دونك toute la journée عندنا congressional election اللي كانوا واخا داكشي ديال جي فيو
نيوز على هاد لي فوتو اكسيتيرا. دونك يكون عندهم واحد تكون ملونة شوية في هذا. شوفوا هنا لابير واليو اس دي. الوغ سي ترونكيل الوغ. دونك سي بون. دونك النصيحة ديالنا عملوا تراسيو، عملوا لا شارت ديالكم كوم il le faut. نشرح لكم كل شيء اون ديتاي، les supports, résistance, les différents types de chartes. كتبان مرات كيكونوا كيتكونوا شي رسومات بلوز او موان كنعرفوا فين يتحرك لي مارشي. مثلا بلوز او موان هنايا هاد الرسم هذا كيتسمى head and shoulders، head and shoulders، épaule tête épaule. هذا كيعطينا بريديكسيون. هذا كاين هاد لا فيرسيون هادي، كاين لا فيرسيون ديال épaule tête épaule head and shoulders انفيرسي. دابا هادي head and shoulders كتأشر بأنه المارشا يطيح، وشحال كيطيح باش كنديتيرمينو حتى نقدرو نديتيرمينو حتى النسبة ديال باش كيطيح. مثلا هو هذا العلو ديال الهيد ديال التيت. هنايا 136 بوان. الوغ نشوفو إذا مثلا دخلنا في هاد التريد هنايا هبط 149 بوان. الوغ حنا لوبجيكتيف ديالنا بوغ اتر باش نسيكوريزيو لي كان ديالنا، باش ما نريسكيوشيو ديما ما خصناش نطمعو اكثر. خصنا نشوفو مثلا هنا 136 بوان بلا مثلا. شوفو 136 بوان. غنعملو تيك بروفيت ديالنا 136 بوان. نعم ايفيكتيفمون هنايا وي هنا نيت كنجبرو كاين واحد السيبور اللي هو هذا هو السيبور. دونك تريدينغ سي تري تري فاسيل. شنو الواحد ما خصوش ينسى لي زيموسيون، يحيد لي زيموسيون، يتريدي ديما بالعقل ويشوف لا استراتيجي ويفيريفي لي زاناليز سون اوبليي لي نيوز. وان شاء الله في لي لوسون اللي ما جا تديفلوبيو اكثر المهارات ديالكم في التريدينغ.